السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شال أوراق الشجر. شال جميل جدا وسهل وبسيط في نفس الوقت، لكن رقيق جدا ومميز. الشال بتاعنا هستخدم له خيوط شنجاه، لكن تقدري تعمليه بخيوط سادة أو شنجاه أو زي ما انت حابة. تقدري تستخدمي فيه الخيوط القطن أو الخيوط الصوف زي ما انت عاوزة برضه. هستخدم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. أول حاجة هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهبتدي أعمل دائرة سحرية. بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ببتدي ألف الخيط بتاعي. طرف الخيط الغير متصل بالشلة بيكون شمال ايديا، وطرف الخيط المتصل بالشلة بيكون يمين ايديا. باجي بقى على 2 من الأصابع أو على صباع واحد بس زي ما انت حابة. ببتدي ألف الخيط بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للأمام. بجيب الخيط مش جنب بعضه، لأ عكس بعضه بشكل حرف الإكس. ألف ايدي تاني للخلف وألف ايدي بالشكل ده. تكون عندي هنا حلقتين، بنزل بالإبرة بتاعتي تحت الحلقة الأولى وبكون فوق التانية أسحبها من تحت الأولى تاني. هلف ايدي وواحده واحده بخرج الخيط من على ايديا، بس اتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين، بيمروا من خلال الدائره السحريه بتاعتي. طرف الخيط الصغير بحافظ عليه لانه هيقفل لي الدائره السحريه، وطرف الخيط الكبير اللي هو متصل بيه الشله بخليه كده برفعه على ايديا وابتدي اشتغل. قبل ما اشتغل داخل الدائره السحريه لو اشتغلت جواها دلوقتي هتفك معايا. طيب اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف الخيط واخرج منها بسلسله. بالشكل ده اتقفلت الدائرة السحرية بتاعتي واقدر اشتغل زي ما انا عايزة بداخل الدائرة بتاعتي. اما السلسلة دي بتقوم معايا دورين. الدور الاول هي خلاص عملته ان هي قفلت لي الدائرة السحرية. الدور التاني بتكون جزء من ارتفاع الشغل اللي هشتغله، يعني الغرزة اللي هشتغلها في البداية. طيب في البداية كده هنبتدي نشتغل بغرزة العمود بلفة وهي ارتفاعها 3 سلسلة، وبعد غرزة العمود بشتغل سلسلتين، يعني هشتغل 5 سلاسل. اشتغلت منهم خلاص واحدة، يبقى هكمل عليهم 4. 1 2 3 4، يبقى العدد معايا كده كام؟ 1 2 3 4 5. وبعتبر اول 3 سلاسل غرزة عمود بلف. طيب احنا محتاجين نكون داخل الدائرة بتاعتنا 5 غرزة عمود ما بين كل غرزة وغرزة سلسلتين. كونا اول عمود، نروح نكون بعدها كمان 4. ازاي بقى بنشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف خيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي بيكون عندي على الابرة زي ما احنا شايفين الحلقتين بتوع الدائرة السحرية. هلف الخيط واسحب واخرج معايا على الابره 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 2. هلف الخيط واخرج منهم سلسلتين، 1 2، واروح اكون العمود رقم 3. وما ننساش بعد كل عمود سلسلتين، 1 2، 1 2 3 4، 1 2 رقم 5. كده خلاص خلصت السطر الاول. الدائره بتاعتي انا مش محتاجه للفراغ ده كله. بشد خيط البدايه بقفل خالص المكان ده، السنتر بتاع الدائرة بتاعي. طيب كده السطر الأول خلاص كده كوناه بالشكل ده. السطر التاني برتفع 5 سلسلة بردك، 1 2 3 4 5. هلف شغلي الناحية التانية. العمود الأول اشتغلت فوقيه والسلسلتين كمان اشتغلت فوقيه، كده اشتغلت عمود وسلسلتين. هروح بقى للعمود التاني. بشتغل فين في العمود لما باجي اشتغل؟ في الفراغ الصغير ده. هشتغل فوق تاني عمود 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3. هاخد سلسلتين، 1 2، عشان اروح اشتغل في العمود اللي في المنتصف التالتة اللي هو رقم 3 من تحت. هشتغل في العمود ده عمود واحد بس. سلسلتين، 1 2. العمود اللي جاي بشتغل فيه 3 زي العمود ده بالظبط. بصوا يا بنات، انا عندي هنا ده يمين الشال، الجزء ده يسار الشال. اللي فرق اللي عندنا هنا ما بين اليمين واليسار هو العمود ده. يبقى اروح اكرر واشتغل فوق العمود رقم 4 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. كده 2 3، 1 2. هعد بقى السلاسل بتاعتي، اما اعد من تحت 2 وفي في التالتة بشتغل، او بعد من فوق 2 وفي التالتة بشتغل. ايهما اسهل بالنسبة لكم؟ 1 2. نعدل بس شغلنا. باجي باخد الحلقة الامامية اهي، بصوا برفعها الاول على الابرة وبعدلها الناحية التانية كده. بيكون عندي على الابرة من فوق حلقتين وتحت الابرة حلقة واحدة بس. اشتغل العمود بلفة بتاعي.
كده خلص السطر التاني. طيب السطر التالت بيكون ارتفاعي بقى 6 سلسلات، العمود بيكون 3 و3 سلسلة مسافة، 1 2 3، ده كده عمود، 1 2 3 يبقوا 6، بس احنا قسمناهم عشان تبقوا عارفين ان دول عمود ودول مسافة. التلاتة عمود، التلاتة سلسلة الأولى هم عمود بلفة، التلاتة سلسلة التانية هتكون المكان اللي أنا طبعا اشتغلت فوق التلات سلاسل دول. طيب هنروح بقى دلوقتي للتلات أعمدة بتوعنا، هنعمل تزايد على أول عمود واشتغل عليه مرتين، وتزايد على آخر عمود واشتغل عليه مرتين، والعمود اللي في المنتصف اشتغل عليه عمود واحد بس. 1 تاني في نفس الفراغ، 2، يعني بنعمل انكريز تزايد على الأولى والأخيرة، الغرزة اللي في النص واحدة بس. أرجع هنا بشتغل تزايد زي هنا بالظبط، 1 2، علشان اروح من هنا لهنا مسافتي كانت في البداية كام؟ 3 سلسلة، اذا هتكون المسافة عندي في السطر كله ما بين كل مكان ومكان 3 سلسلة، زي هنا بالظبط. تحت كنا 2، بقينا 2 في كل فراغ بناخده مسافة ما بين كل مكان ومكان اروح اشتغل فيه. السطر التاني كان سلسلتين وهو كذلك كان سلسلتين، 3 يبقوا 3، يبقى 1 2 3، وبروح اشتغل ايه؟ بشتغل عمود بلفة فوق نفس العمود. 3 سلسلة، وبكرر اللي على اليمين على اليسار، 1 2 3. هرجع تاني بقى فوق التلاتة عمود، بشتغل فوق اول عمود مرتين، اخر عمود مرتين، العمود اللي في المنتصف عمود واحد بس، 1 2، العمود اللي جاي عمود واحد، العمود اللي جاي مرتين، يعني 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 تاني 2، 1 2 3، وهنعد 1 2، وفي رقم 3 بدخل واشغل عمود بلفة واحد. طيب السطر اللي جاي بيكون ايه ارتفاعنا؟ 4 سلسلة، 1 2 3 4. طيب ايه التفصيل بتاع الاربع سلاسل دول يا رندا؟ عندي التلاتة الاولى عمود، والسلسلة دي مسافة بين العمود الاول والتاني، هلف شغلي الناحية التانية. طيب العمود التاني هيكون فين؟ هيكون في نفس الفراغ الاول، يعني فوق نفس اول عمود عندي، كده تكون عندي عمود سلسلة عمود زي ما احنا شايفين. ارجع بعد العمود سلسلة عمود، باخد 1 2 3، 3 سلسلة. هروح بقى فوق الأعمدة ال5 دول بتوعي، هشتغل فوق أول عمود مرتين، وآخر عمود هشتغل فوقيه مرتين، يبقى لي 3 أعمدة هشتغل فوق كل واحد فيهم مرة واحدة بس. كده 1، وتاني في نفس الفراغ 2، بعد كده عمود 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 عمودين، يبقى عمودين عمود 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 عمودين، 1 2 3، فوق 3 أعمدة من تحت. هنيجي عند العمود الأخير، طبعا انكريز يعني تزايد، بعمل فيه عمودين، 1 2. هنروح بقى للعمود اللي في المنتصف ده، هبتدي أقسمه، يعني هاخد 3 سلاسل، 1 2 3، وهروح اشتغل فوق العمود ده عمود، بس كده؟ لا، سلسلة كمان عمود، سلسلة كمان عمود. انا كده عملت لنفسي ايه؟ 3 اعمدة وفي زاويتين في المنتصف. هكرر اللي عملته على اليمين هو اللي بعمله على اليسار، 1 2 3، عمودين عمود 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 عمودين، 1 2 1 1 1 2 1 2 1 2 3. هنعد بقى كام سلسلة من تحت، احنا تحت كنا واخدين 6، يعني 3 مسافة ما بين العمود واللي بعده. هنعد 3 سلاسل، 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل واشتغل عمود
حد فاكر احنا ابتدينا بايه؟ ابتدينا بعمود سلسلة عمود سلسلة عمود في نفس الفراغ زي ما احنا شايفين. طيب الدور بقى رقم 5 معانا هيكون 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، والف شغلي الناحية التانية. اول عمود خلاص اشتغلت فوقيه والسلسلة اشتغلت فوقيها سلسلتين، هروح للعمود اللي هو رقم 2 دوت واشتغل فوقيه 3 عمود بلفة. 1 2 3. طيب ال3 دول حد فيكم عارف هما هيبقوا ايه؟ هيبقوا ورق اوراق شجر خلاص، بس في المرحلة اللي فوق. طيب بما اني ابتديت اكون اوراق شجر، المفروض ان انا ببتدي دلوقتي اصغر او اقفل ورقة الشجر او ورقتين الشجر اللي انا بعملهم هنا دول، وعندي هنا بردك هيكون متكون ورقة شجر، يبقى عندي هنا 1 وهنا 1 وهنا 1. احنا كده اشتغلنا فوق العمود رقم 2 3 عمود بلفة. هاخد 3 سلاسل، 1 2 3. هسيب اول عمود مش هشتغل فيه، وهسيب اخر عمود مش هشتغل فيه، وهشتغل ال5 بس اللي في المنتصف. يعني اول فراغ مش هشتغل فيه، هروح لتاني فراغ على طول. 1 واللي بعده كده 2 واللي بعده كده 3 واللي بعده 4 واللي بعده 5. كده احنا بدأنا. بصوا ورقة الشجر بتاعتي دي ابتدت خلاص تقل من فوق العدد بتاعها. 3 سلسلة، 1 2 3. هنا اتكون عندي قد ايه بقى؟ انا عندي هنا هتكون ورقة، هنا هيكون العمود اللي في المنتصف، هنا هيكون عندي ورقة تانية. يعني انا في المنتصف هنا هيكون عندنا ورقتين، عفوا بس الكاميرا فصلت. هيكون عندنا ورقتين مش ورقة واحدة بس، لان انا قلت لكم هنا ورقة وهنا ورقة وهنا ورقة، لا هنا في المنتصف هيكون ورقتين يا بنات. طيب احنا دلوقتي خدنا 3 سلسلة، هروح اشتغل بقى هنا 3 عمود بلفة فوق اول عمود كده. 1 2 3. ارجع في المنتصف هنا بقى عشان اشتغل من ال3 عمود دول، اروح اشتغل عمود هاخد سلسلتين بس مسافة. 1 2 واروح فوق العمود رقم 2 واشغل عمود سلسلتين. 1 2 واروح فوق العمود التالت هنا واشتغل 3 عمود. 1 2 3. نرجع فوق السلاسل اللي تحت 3 1 2 3. هلف الخيط، هسيب ال3 سلاسل واسيب اول عمود واروح لتاني عمود وابتدي اشتغل عمود واللي بعده 2 اللي بعده 3 واللي بعده 4 واللي بعده 5. 3 سلسلة، 1 2 3. العمود اللي جاي فيه 3 عمود بلفة. بنكرر بقى اللي على اليمين هو على اليسار. 1 2 3. كام سلسلة؟ 1 2 ومن تحت بشتغل قد ايه بقى؟ هسيب سلسلة واحدة بس واروح اشتغل عمود زي ما احنا شايفين. بصوا بقى ابتدى الشكل معايا يبان، وابتدت اوراق الشجر بتاعتنا توضح اكتر. احنا طبعا كنا مكونين 2، دلوقتي الاتنين دول هيبتدوا يضموا ويقفلوا من فوق، وهنا يتكون عندي 1 2 3 4. وطبعا دول هيكونوا ايه؟ خلاص ابتدوا يقفلوا. طيب السطر الجاي هنشتغله ازاي؟ هنرتفع 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. بلف شغلي الناحية التانية. هنكرر بقى اللي كنا بنعمله في اوراق الشجر التانية، ان فوق اول عمود بشتغل مرتين، مرة مرتين، يعني عمودين عمود عمودين. 1 2 ارجع عمود بعدين عمودي. 1 2
3 سلسلة، لان احنا في البداية اخدنا 3. 1 2 3. طيب هنا اوراق الشجر عندي، ورقة الشجر القديمة كان فيها 5، هسيب اول واحد واسيب اخر واحد، والتلاتة في المنتصف بس اللي هشتغل. دي مش هشتغل فيها، هروح بقى لرقم 2 وابتدي اشتغل 1، واللي بعد 1 يبقى 2، واللي بعد 1 يبقى 3. اصبح معايا العدد كده 1 2 3. طيب 3 سلسلة، وبكرر عمودين عمود عمودين. 1 2 انتي حباني ليه بعيد يعني شوية. بعد كده عمود عمودين. نرجع 3 سلسلة، 1 2 3. فوق العمود هيكون عمود واحد بس. حد فيكم فاكر هنعمل فوق العمود ده في السطر اللي جاي ايه؟ هبتدي اقسم زي ما كنت بقسم تحت هنا. بعدين 3 سلسلة، 1 2 3. واكرر بقى اللي عملته على اليمين هو اللي على اليسار، عمودين عمود عمود عمودين، قصدي عمود عمودين. 3 سلسلة، هنسيب اول عمود واخر عمود ونشتغل بس التلاتة اللي في المنتصف. 3 سلسلة، عمودين عمود عمودين، 3 سلسلة، عمود بلفة واحد. هكمل بقى بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلصنا السطر بتاعنا. نبتدي السطر الجديد مع بعض. السطر الجديد بتاعنا بيكون 4 سلسلة في البداية، 1 2 3 4. بلف شغل الناحية التانية، وفي نفس الفراغ بشتغل عمود بلفة. طيب احنا عارفين ان احنا طالما بنكون في المكان دوت عمودين ما بينهم سلسلة، يبقى المفروض ان احنا في تاني عمود في السطر اللي فوق ببتدي اكون اوراق شجر جديد. بعد كده باخد 3 سلسلة، 1 2 3. هنا عندي العدد بتاع الأعمدة، هنشتغل فوق أول عمود مرتين وآخر عمود مرتين، وبعد كده 3 عمود بلفة في المنتصف، يعني عمود فوق كل عمود من التلاتة. 1 2 1 1 1 2 1 2. 3 سلسلة، 1 2 3. هنا كان عندي 3 تحت. هنا احنا بنقفل، ما ننساش ان احنا بنقفل ايه الورقة الشجر اللي احنا كوناها الأولى تحت. يبقى هلف الخيط على الإبرة بس، هسيب أول عمود وآخر عمود، وفي المنتصف هشتغل عمود واحد بس زي ما احنا شايفين كده. خلاص ورقة الشجر دي خلاص كده اتقفلت نهائي. هنا عندنا المفروض بقى ان احنا في المرحلة اللي جاية في السطر الجاي نبتدي نقفل الأوراق التانية. 3 سلسلة، 1 2 3. بروح بقى أكرر، بعمل هنا تزايد في أول غرزة وفي آخر غرزة، وفي التلاتة اللي في المنتصف بشغلهم كل واحدة فيهم واحدة. كده 1، تاني في نفس الفراغ 2، واللي بعدها 1، واللي بعده 1، واللي بعده 1، يعني 3 في المنتصف بشتغل عليهم 3 بس، والأخير غرزتين. 1 2 3 سلسلة. ونبتدي بقى نقسم العمود اللي في المنتصف ده 1 2 3، واشتغل عمود سلسلة، عمود في نفس الفراغ، سلسلة، عمود في نفس الفراغ. هرجع اكرر 3 سلسلة، 1 2 3، واللي عملته على اليمين هو اللي بكرره في جهة اليسار. اول عمود مرتين، عمود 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 عمودين، 3 سلسلة، بسيب اول عمود واخر عمود، بشتغل عمود واحد بس في المنتصف، 3 سلسلة، وبكرر عمودين عمود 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 عمودين، 3 سلسلة، وبروح اشتغل في السلسلة اللي هي طبعا تالت واحدة من تحت، بشتغل فيها عمود سلسلة عمود. هكمل وارجع لكم. كده وصلت لنهاية السطر، وفي بداية السطر الجديد بنرتفع 1 2 3 4 5. هلف شغل الناحية التانية. اعتقد كده الاضاءة واضحة.
هنروح بقى لتاني عمود نشتغل فوقيه 3 عمود، لان احنا اتفقنا مع بعض ان احنا بنبتدي نكون اوراق جديدة لما بيكون عندي الزاوية اللي في البداية كده بيكون فيها عمود سلسلة عمود. ده 1 2 3 وكده دي ورقة شجر جديدة. طيب هنا عندنا ناخد بس ايه 1 2 3 سلسلة، وهنروح للورقة دي هنبص نلاقيها وصلت في العدد لكام 1 2 3 4 5 6 7. لما كل ورقة توصل معايا ل7 أعمدة خلاص ببتدي اعمل فيها تناقص، يعني بسيب اول عمود واخر عمود وبشتغل ال3 اللي في المنتصف، يعني اسيب 1 اهو واروح ابتدي من رقم 2 اشتغل 1 2 3 4 5. طيب هنا عندي عمود واحد بس، معنى كده ان انا بكون في المكان دوت ورقة شجر جديدة، يعني 1 2 3 وفوق العمود الواحد بشتغل 3 عمود بلفة 1 2 3 ارجع 3 سلسلة 1 2 3 هتقابلني ورقة شجر وصل خلاص عدد الاعمدة فيها ل7، يعني بعمل فيها تناقص بشيل اول عمود واخر عمود واشتغل ال5 اللي في المنتصف بس. كده اشتغلت في تاني واحد على طول وبعتبره اول واحد، كده 2 3 4 5. بصوا بقى هنا المرحلة اللي جاية دي 1 2 3 سلسلة، هنبص نلاقي عندنا ايه عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. اول عمود هشتغل فوقيه كام هشتغل فوقيه 3 عمود 1 2 3 واشتغل سلسلتين 1 2 وفي المنتصف هنا اشتغل عمود واحد. ليه؟ لان ده فيصل الشال معايا، ده خط ايه المنتصف معايا، شايفين يا بنات دايما هيفضل خط المنتصف 1 2. احنا عفوا قبل العمود باخد سلسلتين بس لان المسافة طبعا تحت سلسلة واحدة كده عندي، انا خدت واحد سلسلتين فعلا، انا افتكرت ان انا اخدت 3 يبقى سلسلتين عمود سلسلتين 1 2. ده المكان الوحيد اللي باخد فيه سلسلتين سلسلتين عشان هنا تحت فيه ايه عندي سلسلة واحدة، وبرضك في البداية احنا خدنا سلسلتين لو ناخد بالنا. كام بقى 3 عمود 1 2 3. طيب تعالوا نعد مع بعض. تحت ابتدينا بورقة شجر واحدة، ابتدينا بعد كده كونا 2، نرجع هنا نكون 1 2 3 خط المنتصف، وهنا نفس النظام هيكون عندي 1 2 3. خلاص يا بنات هرجع بقى اكرر 3 سلسلة 1 2 3 واعمل اختصار في الورقة دي، طالما وصل العدد فيها ل7 بشيل اول عمود واخر عمود ما بشتغلوش، بشتغل 5 في المنتصف بس. 3 سلاسل فوق العمود اللي في لوحده دوت 3 عمود، 3 سلاسل بختصر الورقة دي يعني بشتغل 5 في المنتصف بس وبسيب اول واحد واخر واحد. 3 سلاسل و3 عمود في العمود اللي هيقابلني سلسلتين، وهنشغل في ثالث سلسلة ارتفاع عمود بلفة واحد. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين شكل الشال، نبتدي نرتفع 6 سلسلة 1 2 3 4 5 6. ونلف الشغل الناحية التانية. هنا هيقابلني طبعا ورقة شجر جديدة بنبتدي نعمل فيها تزايد، اول عمود بشغل فوقيه مرتين واخر عمود مرتين ومرة واحدة بس في المنتصف 1 2 ارجع 1 1 2 3 سلسلة. ورقة الشجر دي وصل الأعمدة فيها ال5، يبقى لسه بنعمل تناقص، بشيل أول واحد وآخر واحد وبروح أسيب دوت واشتغل في تاني واحد على طول واشتغل 3 بس في المنتصف 1 واللي بعده 2 واللي بعده 1. 3 سلسلة ورقة جديدة يعني بنعمل فيها تزايد في أول واحدة وآخر واحدة، والعمود اللي في المنتصف بشتغله لوحده 1 2 بعد كده 1
وبعد كده 2، 3 سلسلة، 1 2 3، بسيب اول واحد وبروح اشتغل بس ايه التلاتة اللي بعده، واسيب اخر واحد، 1 2 3. الورقة بتاعتنا الجديدة بنشتغل فيها تزايد في الاول وفي الاخر، وفي المنتصف بشتغل عمود واحد بس. 1 2 3. العمود اللي لوحده بشتغل فوقيه عمود واحد بس زي. بصوا يا بنات، دايما بنشتغل سطرين فوق العمود اللي في المنتصف ده، عمود واحد، يعني 1 2 كده فرداني. تحت احنا كنا مكونين عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، العمود اللي في المنتصف اشتغلت فوقيه عمود وفوقيه عمود، يعني سطرين بشتغل فوقيه عمود. السطر التالت دايما بكون بقى زيه بالظبط، يعني عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، عشان تبقوا حافظين المكان ده. ارجع هنا بقى دلوقتي 1 2 3 عشان متتلخبطوش معايا. بكرر بقى ايه اللي عملته في جهة اليمين هو اللي بعمله في جهة اليسار، نفس الخطوات اللي عملتها هنا هي اللي بعملها هنا. دي ورقة جديدة يعني بعمل فيها تزايد، باخد 3 سلاسل ورقة قديمة يعني بعمل فيها تناقص، بشتغل التلات أعمدة بس 3 سلاسل، وبزود هنا 3 سلاسل بنقص هنا 3 سلاسل، بزود هنا 3 سلاسل، وفي تالت سلسلة ارتفاع بشتغل عمود بلفة واحد. هكمل وارجع لكم ونبتدي سطر جديد مع بعض. رجعت لكم تاني في سطر جديد، بنبتدي نرتفع 1 2 3 4، وبلف شغل الناحية التانية. فوق نفس الفراغ هشتغل كمان عمود بلفة 1 2 3. هنبص نلاقي عدد الأعمدة معانا 5، يعني لسه موصلتش للسبعة، فنبتدي نعمل تزايد في أول عمود وفي آخر عمود. 1 وكمان مرة في نفس الفراغ 2، بعد كده 1 1 1، وآخر واحد بشتغل فوقيه مرتين 1 عفوا 2، 1 2 3 سلسلة. هنا هنبص نلاقي الورقة دي خلاص وصلت لآخر مرحلة، يعني في العمود اللي في المنتصف بس بشتغل عمود واحد بس، بسيب أول واحد وآخر واحد. 1 2 3، بردك بعمل تزايد في أول عمود وفي آخر عمود، والتلاتة اللي في المنتصف لوحده. 1 2 في نفس الفراغ، بعد كده 1 1 1 عفوا 1 2، 3 سلسلة 1 2 3، وعمود في المنتصف 1 2 3، وبنعمل تزايد في أول عمود وفي آخر عمود، والتلاتة اللي في المنتصف لوحده. كده 2 1 1 1 2 1 2 1 2 3، وكده وصلنا للعمود اللي في المنتصف اللي هو طبعا ايه خط الفيصل. بكون 3 زوايا، عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. ارجع اكرر اللي عملته على اليمين هو اللي بكرره على اليسار. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده وصلنا للمرحلة اللي بعد كده كل الشال بتاعنا بيكون تكرار للخطوات اللي احنا عملناها مع بعض. طيب عايزين نعرف ازاي نقفل اخر سطرين عفوا في الشال بتاعنا، يعني ازاي بعد ما نخلص الشال بتاعنا، لان زي ما قلت لكم كل السطور اللي جايه هتكون تكرار للخطوات اللي عملناها مع بعض، لكن اخر سطرين هنشرحهم مع بعض دلوقتي. هرتفع 1 2 3 4 5 6. في المرحلة دي هرتفع 6 سلاسل. احنا دايما في كل السطور لما بوصل للسطر اللي زي كنت بشتغل 5 سلسلة، لكن المرة دي هشتغل 6 لاني خلاص بختم الشال بتاعي.
في العمود رقم 2 بشتغل 3 عمود بلفة، كأني بكون ورقة شجر جديد، لكن مش هبتدي اعمل فيها تزايد من فوق خلاص، لاني هبتدي اقفل الشال. واحد، انا صحيح بكونهم لكن مش هزودها فوق. هنشوف بس السطر اللي جاي هنشتغله ازاي. يبقى كده 3 عمود، 1 2 3. الورقة دي كانت 7 غرزة عمود، يعني وصلت للمرحلة اللي المفروض بعمل فيها تناقص، بشيل اول عمود واخر عمود واشتغل الخمسة اللي في المنتصف. 1 عفوا 2 3 4 5. 3 سلسلة، 1 2 3. هيقابلني العمود الواحد دوت بشتغل فوقيه 3 عمود. 3 سلسلة، 1 2 3. تناقص في الورقة اللي وصلت عدد الأعمدة فيها ل7، بسيب أول عمود واشتغل 5 في المنتصف واسيب آخر عمود. 3 سلسلة، 1 2 3. 3 عمود فوق العمود ده. 1 2 3. واختصار في ال7 أعمدة بنخليهم 5. 3 سلسلة وهنوصل بقى ايه لمنتصف الشال. بشتغل ازاي يا بنات؟ بشتغل هنا 3 عمود فوق العمود الأول عفوا 1 2 3. وهاخد 3 سلاسل، 1 2 3. وعمود واحد بس في المنتصف. 3 سلسلة، 1 2 3. و3 عمود. 3 سلسلة، وبكرر بقى اللي عملته جهة اليمين هو اللي بعمله في جهة اليسار. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وهنشوف بقى السطر الأخير هنختمه مع بعض ازاي. برتفع سلسلة واحدة بس والف شغلي الناحية التانية. فوق أول فراغ بدخل وبشغل غرزة حشو. معايا حلقة بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج. معايا حلقتين ألف خيط وأخرج منهم. هيقابلني 3 سلاسل أشتغل من تحتيهم كده 3 غرزة حشو. 1 2 3. ال3 عمود بلفة دول هشتغل فوقيهم 3 عمود بلفة بس كلهم بحلقة واحدة من فوق. وقبل ما اروح اشتغل فوقيهم 3 عمود هرتفع 1 2 3. يعني قبلهم بيكون 3 سلاسل وبعدهم بيكون 3 سلاسل. طيب ازاي هنشغلهم مع بعض؟ بلف الخيط على الابرة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات الف الخيط واخرج من حلقتين بس، واخلي الحلقة الاخيرة ارجع الف الخيط وادخل في العمود التاني، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واسيب الحلقة الاخيرة. تالت عمود بلف الخيط بدخل اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم واسيب الحلقة الاخيرة. بقى معايا على الابرة 4 حلقات هلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. ارجع اخد 3 سلسلة، 1 2 3. وللثلاث سلاسل هنزل من تحتهم كده اعمل 3 غراز حشو. 1 2 3. زي ما احنا شايفين بيكون الشكل بتاعي في نهاية الشال بالطريقة دي. طيب لسه هنكمل طبعا. 3 سلسلة. طب هنا هيقابلنا ايه يا بنات؟ هيقابلنا 5 عمود. هسيب اول عمود واخر عمود وهشتغل 3 فوق ال3 اللي في المنتصف والتلاتة مع بعض زي دول بالظبط. بس قبل ما نعمل كده باخد 1 2 3 سلسلة وهلف الشغل. هسيب اول عمود واروح للتاني على طول ابتدي اشتغل. 1 اخرج من حلقتين بس واخلي الاخيرة، الف الخيط وادخل، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة 3 عفوا. معانا 4 حلقات بلف خيط واخرج منهم. 1 2 3. هسيب اخر عمود واروح لل3 سلاسل اشغل فوقيهم 3 غرزة حشو. 1 2 3. بصوا بيكون الشكل معانا الفستونات الجميلة اللي هي طبعا السهلة بسيطة دي. ارجع تاني 1 2 3.
3 عمود مع بعض، 1 واخلي حلقته 2، يعني بشتغل العمود لغاية اخره واخلي اخر حلقة بس. 3 معاكي 4 حلقات تسحبيهم كلهم، وبعدين 1 2 3 و3 غرز حشو فوق ال3 سلاسل. 1 2 3 عفوا 3 سلاسل. نسيب اول عمود ونشتغل ال3 اللي في المنتصف مع بعض. 1 2 3 سلسلة، 3 غرزة حشو فوق ال3 سلاسل. 3 عمود مع بعض، قبلهم 3 سلاسل بعدهم 3 سلاسل. 3 حشو على ال3 سلاسل، 3 سلسلة. نسيب اول عمود واخر عمود من 5 ونشتغل ال3 بس في المنتصف مع بعض. 1 2 3 3 سلسلة. 1 2 3 3 حشو هنا. 1 2 3 3 أعمدة مع بعض. 1 2 3. هنا بقى هنلاقي ايه 3 سلسلة عمود، 3 سلسلة، ونبتدي الجهة اليسار. 3 حشو على ال3 سلسلة. 1 2 3 وفوق العمود حشو واحدة، وفوق ال3 سلسلة 3 حشو، وارجع اكرر تاني 1 2 3 واخد دول مع بعض و3 سلسلة وحشو، وهكذا. طبعا زي ما عملت جهة اليمين كلها بالشكل ده بتكون معايا جهة اليسار. وبتكون دي نهاية الشال بتاعنا النهاردة ونهاية فكرتنا النهاردة. اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة وان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش بقى فضلا ليس امرا لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.